يا ياب. شباب. يا الله. يا ياب. بس يا يا اسطى. ياب. بعد ربك مرجلك. يا احا احا. يا يا. اوف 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 اوف. احا. شو هاد؟ شو معلم هاد؟ انت شو تركت لجماعة الايبادات؟ محمود، عندي 22 سنة من مصر، ويعني الناس بتقول يسري، او الناس صفحتي اسمها يسري المظلوم، لان الفيس طبعا قفلت 3 صفح، فسميت الاسم كده لان ما كنتش لاقي اسم صراحة ان انا اعمله. بلعب ببجي من season العاشر او يعني اواخر التاسع. و اسمه يسري المظلوم لانه قفلوا له إيه. 3 صفحات، فسمى حاله يسري المظلوم. حلو. اها. حلوة الفكرة. حلو. يسري المظلوم. كويس. حلو. الاحصائية بتاعت ال season دوت. KD 5. ما شاء الله، هذا نايم يا ياب. بالببجي شباب. يا ياب، ايش لاعب؟ 1000 لعبان 1000 game. game. سؤال بس سؤال، لعبان بس 1000 game، ربحان 39 إيه game. ما بكمل ال game، عم يعني بيعمل لكن اللقطة بيلعب وبيمشي. سولو اليوم، مين عم يفوز game هذا؟ هذا ما بعرف. بعدين بضل 5 نهاية ال game بيطق حاله nade وبيقول لك بلاها. صح صح صح. يا عيني عليك. 1000 game. يلا. 960 تقريبا كلهم solo squad على ال live، و كله solo squad. ال 5000 واحد ال season دوت. بلعب 5 صوابع، iPhone 11 وجيروسكوب. وطبعا كنت جايب هاشتاج ال close اللي هو الفايتات ال close دوت، كنت جايبه على مصر ال 74، بس ما اهتمتش قوي لان انا طلعت live، بقيت بطلع لايفات قليل. طلعت ساعتين في اليوم، وطبعا في ايام ما طلعتش، فده اثر عليا طبعا، فنزلت في ال rank. طبعا الكلام ده كله ال season ده. وهاشتاج نداء برضو، بس كان حاجة و80، بس ما كانش معايا الا الصورة ديت، ما قدرتش ان انا اخد صوره تانية. طبعا الفايتات اللي هتشوفها دي ان شاء الله كلها solo squad، وكلها من على ال live، يعني ده لعبي طبعا. وكل يوم بطلع live solo squad على الفيس، وكل يوم بنزل فيديو solo squad على اليوتيوب، حرفيا كل يوم الحمد لله يعني. ما شاء بس الله. سيبك مع لقطات وان شاء الله هتقابل. اللهم صل والله على سيدنا كفو. محمد. كفو. الله يوفقك يا رب. انا حبيت كثير مقدمته، ما شاء أوه، الله. حلو، كلامه مقدمته يعني بطريقة شرح كل شيء، فهمنا كل شيء، عرفت؟ واعطيك فيديو إيه. 14 دقيقة، يعني ايوه مزبوط. معبى صار الفيديو. يعني عامل شيء حلو. فيديو معبى. ومو اول فيديو بعمله يعني، مبين. لا كل انا يوم. بصراحة حاسس فيه شيء حلو، ان شاء الله ما يخيب املي ان شاء الله. يا رب. يا رب. كلاعب يا رب. جوال، الشيء اللي قدمه بالبداية، يعني الطرح اللي عم يطرحه ما شاء الله، close جايب 74 على مصر بال close، بفايتات ال close، كل لعبه solo squad، يعني لنشوف. لعبان 1000 game. يا ياب. شباب. يا الله. يا ياب. بس يا يا اسطى. ياب. بعد ربك مرجلك. يا احا احا. يا يا. اوف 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 اوف. احا. شو هاد؟ شو معلم هاد؟ انت شو تركت لجماعة الايبادات؟ ما يا بعرف. رب. لا، وصلت جوابات. يا رباه. يعني وين حر؟ يعني شباب. المقطع بكفي خالص. شو هاد؟ يا الله. يا عيب. سعدين ابوك يا شيخ. يا ابن يا اللعيبة، وحش. يلا. يا الله. اسطورة. لا ولا والله بلعب أنا لعيب. ستيم. ايه اقسم بالله. ليك فرط فرط الله هيك عم وكيلك. يفنش. ما اسطورة. خلاهم يطفوا. سعد دينك ما لعبك يا رجل. يا وحش. وحش. يا الله. يا كيف شالها؟ شو عمل؟ شباب انتو شفتوا كمية الجثث اللي تحت؟ لك شو عمل دخيل عمل شو الله. عمل في الناس؟ لك شو هاد بيفنش، هاد بيفنش. يا عمو هذا منين اجا؟ هذا من وين؟ من الشباك. من الشباك، من الشباك نطلهم فوق. هرب. اوف إيه. يا الله. يا الله. اذا بشيل سكروا الرابع. الباب، شوف سكروا الباب. ها ليك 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 بده يهرب، عم يخليه ما يسمع. يا ولد لعيب. يا ولد. يا ولد. لعيب. تعال يا زلمة. يا عمري خرب لعبك. يا سيدي لعيب هذا على الصوت. يا يا إي بس يكون آه، صح يا اليمين. شباب لعيب. والله لعيب على السوا والله. والله كثير ما شاء الله عليك. هيك العالم عم تدخل من الشبابيك. لا لا قدامه لعيبة. واحلى شيء فيه عم يفنش. يا زلمة. ما عم يقدروا له. روح روح. يا بيلعب رب تكتيك، ما دخيلك. بيستعجل، ها؟ يا رب ما دخيلك. بيستعجل، ما بيستعجل. تعال. الله عليه. في لا ناس ياب. شاف- شباب لاعب لاعب يعني لاعب يعني قد ما بقول لكم لاعب لاعب. نص لعبه FPP ما بال close شاء سامر الله، لاحظت؟ ما شاء الله. هيك أهو. ميزو اسحب stress. تفضل تفضل يا عمري. تفضل. قول له. لا يا عم. وحش. يا ويلي لاعب جوال. صورة. لعيبة لعيبة ها. يا الله لك شو لعيبة، ما شفت تصنيفه؟ سعد دينو. اي والله لعيب. لعيب تاريخ والله. تاريخ جديد ها، هاي قبل كم يوم 28/8. تليفوني يا شباب ما شاء الله. لا وعم يلعب، عم يلعب iPhone 11. يا اخي والله وحش الشباب يا شباب. ال squad اللي قدامه ما عم يدمجوا لك امة الله. معن اسلحة، سلاح جديد وكروزا ما عم سيدي دمجوا. خد ما أنا بقى، خد يعني بقى. هو سريع ولعيب يا اخي، انا ما عم بحكي على لعبه، عم بحكي على اللي ضده. سامر حبيبي بتقلع الحر والله يا بتجيبها ابو سمرة لقينا مين العب بالحر. ما شاء انا والله العب منها انا عندي، انا عندي شو شوف، انا عندي تعليق تمام. هي بعض الاشخاص انا ما بعرف، هي انا بقول لكم هي خبرتي والله العظيم يا اخواتي، بتمنى منكم تركزوا معي بهذا الكلام. هي والله ما خبرتي بحكي انا هي خبرتي والناس اللي شفتهم. في بعض الاشخاص بيلعبوا بمصر بيضربوا قبل لا يطلعوا، وهذا الشيء له علاقة بالنت وبنقل البيانات. هلا انا عم بقرا حركة الخصم اللي قدامه، الخصم اللي قدامه ما عم يكتشف غير هو نوكه، فاللاعب يا اللي عيني عليك. قدامهم هو ما عم يبين، هو عم يكون ورا cover لسه ماله مبين قدام اللاعب فعم ينوك اللاعب. هدول مين؟ انا بسبق وحكيتها، مين الاشخاص اللي كانوا هيك عنا؟ في عندك كان Golden Boy، وفي كان عبقرينو، وفي كمبر، وفي هذا الشخص. هدول الاشخاص بينوكوا الواحد قبل ما يطلعوا من ورا ال cover. مو مشكلتهم هن، هي مشكلة نقل البيانات بال server تبعهم. وهذا الشخص 120 كذلك ها؟ الامر. شوف لحتى اوضح لك كلامي اكثر، لاحظ، شوف شوف لما هو عم يطلع ويرمي على الخصم، شايف؟ طلع ورمى على الخصم والخصم ما رمى عليه، ليش؟ لانه هو لسه ما بين قدامه للخصم. فهذا الشيء له علاقة بنقل البيانات تبعيته. صدقوني والله اخواتي عم حكيكم والله كلام جدا منطقي، لانه انا شفت اكثر من لاعب هيك. واكبر دليل لما Golden Boy اجى لعبني على ال live، الولد ما كتبت انا، الولد المصري اللي خسر ابن سوريا، الفيديو موجود على اليوتيوب. اخواتي يقتلني وهو مو قدامي، يقتلني وهو مو قدامي. لو تشوفوه، لو تشوفوه بمنظوره بيكون هو full open علي. هذا الشيء له علاقة بنقل البيانات. طلع، شفت اللي قدامه ايمت ضرب بعد ما هو رجع من ال cover. هي لو نحن، هي لو نحن عم نعملها من نقل بيانات، من نقل، هي من نقل بياناتنا الصح، اول ما نبيك اللاعب يضربنا. بس سامر شوف لقدامه مصري ترى، ها؟ ايه ايه مثلهم، مثلهم نفس ال server عم يلعبوا. شوف على هاد، شوف شوف مثلا، شوف شوف، شفت اول ما عم يطلع هو اللاعب اللي قدامه ما عم يرسبن عنده، فهي لها علاقة بنقل البيانات. انا بقول لكم والله مزبوط. والله لعيب والشباب. ايه لعيب، لعيب هذا قصدي stress، انا ما عم نحكي على لعبه ابدا. هذا شيء سبحان الله فينا تقول يعني هذا كلام شخصي، انا هي وجهة نظر شخصية. ابلع. ليك ليك يعني هاي squad معرق ليك ما دمجوا. server يا حبيبي، server ليك نار. تفرج الولد لعيب. شفت ابو ال AK ما ضرب؟ ما رح يستوعبوا، ما رح يستوعبوا ابدا. يا ويلي لا تفل نزل. لعيب لعيب ستريس ما شاء الله عليه، لعبه نار. هذا اللي نفسه هذا بينجو يا نفس وحش. الشيء. يا الله. يا عمري ما لعبك. نشوف الطيع. طيع واحدة. اقرع. يا وحش. اسطورة. والله سعد دينك ما ارجلك. ما شاء الله. ايه رايك يا اخويا؟ أضل. يا لطيف. يا يوب. روح على ال finish يا جماعة. الواحد knock قبل ال finish قبل ال knock. بس هذا دي بينجو على سيرفرنا. هلا بينجو 20 هون، 50 60 بينجو 20 هذا server. مظبوط. يا عمري. يلا ابلع، وحش. يلا ابلع، ليك ابلع. ليك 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 عينه شو هاد؟ ابلع يلا. لعيب لعيب. معك 10. نعم والله ما يا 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 يا. ارجلك. يا شباب الو، ايش عامل في الناس؟ صوت زومبي. ديك ديورو بعد ديورو. ولا يا اخي ما بدنا نواجه. يا والله الله. انه ذكي، اقسم بالله انه ذكي. سعد دينك. لعب لعب لعب، سحب سحب، بسحب كثير. لك لعيب لعيب والله، لعيب. لعيب الشاب. لعيب لعيب لعيب. تفضل متأكد انك بتلعب جوال؟ bye bye. ايش سالفة يا الندى عم. هذا؟ دبس دبس. شلون؟ لعيب. انا في عرض اختي لعبة بس بيصيح اي وبيموت. لا بتدمج ولا شيء. نعم. على ثواني كان طار. يلا حرام. نط يا وحش. خرب الدنيا، مو بس حرقهم يا زلمة. يا يا يا. معلم معلم معلم، هون هون هون، ورا ورا هذا ورا. اخر واحد، اخر واحد. وحش وحش. هذا اخر واحد على يدين. عم بخربوا لي السيارات. الله اكبر. يو. الله اكبر. شباب شباب، ليك ما في دم، حظيظ. ما في دم. ولا بين كيلر، كيف عاش؟ يا لهوي. عشو عاش؟ عالشوربة؟ في بنكلر فيه، بس الخط اليوتيوب فوقه. هذيك. يا يا الله. عاش على يا يا الله، هذا كان عم يخرب وحش. الحمام. ليك اي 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 اي. reaction. What? يا ويلي. تعدينه. والله لعيب والله. اخير وفوت التاريخ، يلا. يا يلا يا وحش. اسطى. يا لعيب. وحش. ما يتركوا ما يتركوا. والله ما تنفس. حلاوته سريع وما بيستعرض، ها؟ ايه عن جد ما بيستعرض. ايه ما عم بيستعرض يعني، بس عم بضرب عم بضرب على الذكاء. ليك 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 عن جد الشرفة دخيل. يا. هاد kill. نو kill ونوكت اللي كان عم يريف. اه مزبوط. يا. يا اخوان ليش ما وحش. بيتدمج؟ ليش ما بيتدمج لما اللاعب اللي قدامه؟ انت لاحظت سامر ما بشل له، ها سحبه. ايه بس اللاعب اللي قدامه بيكون عم يقوص وهو ما عم يتدمج، طيب شلون؟ اوب اوب اوب، شلحوا معلم. يا لطيف. سحب له الرخص. هذا شلحوا. fight حلو، هذا يي fight. يي دبس. شوف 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 شوف. يا البنزين. يا ذكي. والله والله لعيب. العظيم ذكي. ما معه طلاق، ما معه طلاق، ما معه. يا الله. لعبك. هاي. والله شلح الخوذة. راح لبوك. يا الله. ايوه. oh my life. يا الله، شو خليت لجماعة ال PC انت؟ يي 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 يي. اوه يلا. لا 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 لا. وين عم يضرب؟ شو نفسي افهم. شو؟ يا لعيب. ايه جيبوا. راح يجيبه، راح يجيبه السيم، راح يجيبه. ما بيستعجل لسه دينو بهي. يلعب. اوبا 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 يا ابن اللعيبة، الله اكبر. يا الله، وين التمجيد؟ الله وين ما اكبر. عنده شيء. فارس عامر الحلو فيه كثير الله ذكي، ما أكبر. مستعجل. انا من بكره عن جد طالع على كتير مصر. الله اكبر على هال server يا باشا. شو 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 فيه ناس عرب، كله عرب باشا. يعني احنا كله هون قسما بنغاشي. بالله ما في غير ابي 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 نوكت. مع ان آبي، احنا آبي. server نا ماسوني server نا. انا ما في غير ابي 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 يوك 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 ابي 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 ابي. الله اكبر، الله اثنين اكبر. لعيبة، اثنين لعيبة. دينو يا زلمة، سعد دينو. اسطورة والله بيلعب. والله اسطورة. خلصت ايام الغالي. يا الله، اقوى لاعب جوال في راحوا، clan راحوا. ابن سوريا. راحوا رحال، راحوا رحال. قصدك ايش؟ قصدك ايش؟ قصدك مش ما عم بحكي شيء انا، ما قلت شيء. هو يعني العنوان اللي له بده يختاره هو. يلا. لا حبيبي، بكتب هيك عنوان بينطرد من ال clan. وملاحظ سامر ما حاطط منظور iPad على الجوال ترى، ها خليه اساسي. بالمنظور العادي. ايه. ايه ايه، ما مكبره. وانا بلعب. يا الله يا عمري. شباب، من بعد ما صار، اسمع، من بعد ما صار للمصريين في server مصر، دمجهم صاير كتير حلو ميزو. أيوة. ملاحظ ما عندهم دمج وهمي. حقيقة. ليك ال UMP معلم هيك عم تفج فج، ليك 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 على ال UMP، ليك. ما شاء الله، ما شاء الله. يا رجال، يا كبسهم، رجال، يا كبسهم. رجال، فوتهم في بعض. رعد من طوبة. لعيب لعيب. رجع رجع. اعطونا share اخواتي اللي على البث، اللي ما شيرنا البث يشيرنا، يا الله يرضى عليكم. يا الله الله، عشان. يا الله ال knock يا ولد. ليك يا ليك. ولد. سعد دينو يا زلمة. بس شاف اللعب مات لا، لحوله. الشاب سامر ما بيتوترش يعني، ما شاء الله. أبداً. هادي، هادي بصراحة. من فتحة الند عرف إنه بيتلبك. بوي. ليك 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 شو هاد؟ يا الله. سمير ليك عم بيلق العالم لق. هو قال هو كل لعبه solo squad، متعود على هالشيء والله، ما في توتر ابدا. الفيديو كله squad ات شباب، لاحظت؟ طلع كل شيء طلع squad ات. طلع تحويل ال FPP انت. هي ال peek. ما شاء الله. كثير بفتح scope عن قريب سامر، ملاحظ؟ جوال لانه من بعد امرك اصحاب يا ميدو. لا. يا ويلي يا ويلي، نتف ونتف. يا شوف ولد. ال nade. bye. انت شوف ال nade، شوف ال nade سامر. يا الله. يا اوف. اتمنى. اعطاه headshot. هاي اللعبة ساعدته. ايه. يا رجل، هذا فينا هاني صار نوكه ثلاث مرات. نوكه على الجبل، ونوكه لما بش، ونوكه هلا، ما شاء الله. شكله هلا بريفه صاحبه. هي. ايه ميزو ايه. بس ما في اي لقطة من بطولة او شيء، صح؟ يا ولد. يا الله، قديش هيك ما عنده بضلوا لقطات من بطولة. ما بيضلوا على الصامت، تركيز. لعيب. تركيز full، مع انه يعني مو شباب قاطع بيلعب شوط أو بيلعب شيء. بيلعب لعيب كلاعب جوال. والله لعيب. بس المشكلة خصمه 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 أكثرية المطارح خصمه كان هلا عليه ما دين. في منهم. إيه. ايه، في منهم ما انا بيحركوا هول. يلا ارجع لوبي. مثل هذا. وحش والله. يا شباب طبق العالم بلا Discord. يا فضاع عرض نيداتك بس. يعني مخه على هالنيدات. الشكل هاي team سماعات يا team شباب. سارة، team سارة ومروة، مانك شايفها؟ رجع نوكل لهدول. يا يا لاعب والله. يا كفو الله. عليه للشاب. تفضل. عم سمرة. احكوا، هو الزلمة موجود أمامي. وقف. ايه وقف. تفضل. وقف، والله العظيم انه هو لعيب ومتمكن انا ونار. ما حكيت شيء كمان. تمام. هو لعيب والله. نعم. ايه. انا ما عم بحكي على لعبه نهائيا، بس اغلب اللي كانوا يبش عليه اربعة يا زلمة لابسين بدلات مومياء، معه سلاح جديد، معه كروزه، ما يشوفوه ما يشوفوه. في عرض اختي هذا ما يجي على ال server اللي بيلعب فيه انا، لك علي الطلاق انا بشبع قتل في الشحاطات في server ي مشان الله. انا لك وقف وقف، يعني انا بشبع قتل بشحاطات ب server ي، ليش هيك ما بيجيني انا؟ ليش هيك ما بصير معي؟ يعني انا هذا اللي بنزعج منه. روح عيش بمصر. روح عيش بمصر. لك يا خلا انا ما عم بقول لك بدي اروح اعيش بمصر، بس انا عم بقول لك يعني الشيء الواقع هيك اللي عم بيصير، يعني انه انا ما بصير معي مثل هالبني ادم. إيه شو يعمل يعني؟ يعني شو يساوي؟ يحط VPN ويلعب على server نا لحتى هذا الواقع اخي، هذا اللي موجود. على الزلمة عم ينزل PUBG Mobile من ال Google Play وعم يلعبها، ما شو ما فينا نعمل له شيء. حبيبي حر انت تدرب. ما عم بحكي لك على لعب ولا على الزلمة، عم بقول لك الزلمة والله على راسي وهو لعيب. والنعم منك، الله يبارك فيك. خير يا زلمة والله كفو علي. بس ما بس سامر ما شفت لي بال school كيف هيك خربط فات بالحيط، عرفت؟ ما مو خربط باشا، مو موضوع خربط، هو يعني نحن بنتدمج من ورا cover، هو ما عنده هي الشغلة، ما عنده. شوف فعليا هلا هو عم يلعب، شفته تدمج من ورا cover، يعني هون معلم هون عم يضرب العالم والعالم ما عم تشوفه. ما بفترض لك صلى على النبي يعني والله صراحة، بس هذا يا اخي هذا الواقع. بس هو كلاعب جوال ويعني ولا تواخذني بهالكلمه كمان، يعني اليوم بدك تطلع على امكانيات الشخص اللي قدامك اللي عم تلعب. يعني معلم والله بتلعب انت iPad، بتلعب iPhone 11 وما شاء الله عليك هيك بتلعب. طيب كيف لتلعب لكان iPhone 13 90 frame؟ اكيد بيفرق، الدنيا أيوه. كلها بتفرق معه، ولكن ما في امكانية فخلص من الموجود جود. انا والله ما عندي كلام الصراحة، لاعب قوي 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 والله قوي، ولقطات ممتعة كفيديو ممتع بتفرج عليه وبستمتع فيه جدا. ولكن انا بحب ضيف شغله انه يعني امزح شوي، انتم المصريين يعني معروفين بخفة دمكم، حرام انت دافن خفة الدم اللي موجودة جواتك وهيك. انت لو شوي انت وعم تفايت بتحكي لنا كلمة كذا، منه المتابع بيضحك ومنه بيحضر جلد. هي انا وجهة نظري بقى، نصيحة خدها. الله يبارك فيك. ايه صح صح. وهو عم يلعب على server ه بالنهاية على ping 20، فإذا دخلناه على server نا وكان ping ه 50 60. بس يعني ميزو تعرف هو بال fight لو بيحكي ما في يحكي، معرق ألف ما في يحكي. لك يا أخي هو عم يفايت، بس قلت له بس كلمة كلمتين. والله والله كفو واحلى زلمة، مشان ما يفكرنا عم بحكي ضده. والله هي وجهة يعني اخواتي، الان مصر. هي تعليق يعني، هذا مو انه انا لا، نحن بنيجي بنقول انه الشاب ما شاء الله عليه ما عليه كلام، ولكن نقطتنا 1 2 3، هي تعليق، كلمة بيضيف تعليق يعني.